سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وحوالكم جيده. كنتمنى تكونوا مزيانين واموركم مزيانه. كيف دايرين مع الحجر؟ كي غاديين مع هذا الصهد اللي كاين؟ يمكن الصهد عندنا غير حنا في مراكش. المهم كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وحوالكم جيده. اليوم جيت بارطاجي معكم واحد لا روسيت جديده اللي هو واحد الكراتان ساهل بزاف وما فيش بزاف ديال المكونات، واي وحده تقدر نديرو في الدار عندها. كيجي ساهل وسامبل وكيجي بنين. انا غنوريكم كي جاني. هانتوما شفتو كي تيجي ساهل وما فيش بزاف ديال الحوايج كي قلت لكم. انا غادي نوريكم الطريقه وغنوريكم كيفاش ديروا ليه. خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو ومرحبا بكم عندي. واللي ما دارش ليا جيم يدير ليا جيم، واللي ما دارش لي ابوني يدير لي ابوني باش نوريكم طريقه باش قديت هاد الكراتان ومكونات اللي كنحتاج. المهم ابونا عندي، اللي ما دارش لي ابونا عندي، وما تنساوش لي لايك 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 لايك. كنتمنى لكم تيسير يا ربي. يلا خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. بالنسبه للمكونات اللي غنحتاج في هذا الكراتان، اول حاجه بالنسبه لاصوص طوماط غادي ندير 3 طماطيشات كبار حكيتهم. ابخي درت معلقه كبيره ونص ديال مطيشه الحك، قزبر معلقه كبيره. درت هنايا كاس لاروب ديال زيت العود، زيت الزيتون. غادي نعزم منو داكشي اللي بغيت، ما غنحتاجش كاس كبير، ما غاديش نحتاج كاس لاروب زعما. بالنسبه للقوام غادي نحتاج خرقوم، زعفران، سكنجبير، بصار، مليحه، نص ديال ضامه الدجاج ورويس ديال الثومه. عاد من بعد الحشوه ديروا نتوما اللي بغيتو. انا درت الكفته، بامكانكم ديروا الدجاج، العدن، زعما ديروا اي حاجه عندكم في الدار ماشي مشكل. بصيله هنا حكيتها. وعاوتاني نفس القوام بالنسبه للكفته. هنا في الكفته ناقص غير زعفران وطريز ديال الثومه، حيت ديجا انا درتو في مطيشه بلا ما نديرو في الكفته. وخديت انايا هاد الشكل ديال لي باط، خديت انايا هاد البيس. نتوما اللي عندكم في الدار ديروا ماشي مشكل، اللي كاين عندكم في الدار تقدروا ديروه، ماشي ضروري ديروا البيس. يلا نبداو دابا. بسم الله. اول حاجه غنجيب 3 طماطيشات اللي ديجا قطعت. من بعد غندير هاد القوام هادو اللي عندي. من بعد هاد الطامه ديال الدجاج او ميم طون راه دايره الماء كيغلى باش ندير فيه لي باط اللي بغيت نسلق. غادي ندير داك الطريز ديال الثومه وندير الزيت عبر 3 ديال المعلقات. ها واحد، ها معلقه ثانيه، والمعلقه الثالثه. نخلطهم مزيان. نديرو مطيشه من عندنا ديك المعلقه ونص.
نزيدو القزبر، ها هي صوص طوماط كطيب. دابا غادي ندير لي باط ديالي باش يتسلقوا. لي باط غنخليهم تقريبا غير واحد 7 دقائق كاع، حيت باقي غادي ندخلهم للفران باش يكملوا في الطياب. درت لهم شويه ديال الملحه في هذا الماء، درت شويه الملحه في هذا الماء وشويه ديال الزيت، قياس معلقه. صافي غنخليهم يطيبوا 8 دقائق ولا 7 دقائق نحيدهم. بما طبت لي لاصوص طوماط تاعي. ها هي لاصوص طوماط كطيب، مبقاش ليها بزاف. لي باط طامون مبقاش ليهم بزاف، طامون هما كيطيبوا زعما كيتسلقوا. باش ندوز نقاد الكفته حتى هي. بالنسبه لاصوص طوماط هي طابت. دابا غندوزو الكفته، ديروا عبار اللي عندكم ديال الكفته على حسب شحال نتوما في الدار. بصيله محكوكه، قوام، نخلطو مزيان هاد الكفته مع القوام اللي كاينين والزيت. وداك النص ديال ضامط البنات الدجاج تا هو ديالو. انا خليتهم باش طابت الكفته على خاطرها. ها هما لي باط صافي راه وجدوا، غادي نطفي عليهم باش تشتي بزاف الوقت. تقريبا واحد 7 دقائق، 6 7 دقائق. الكفته بدات كطيب. ها هي الكفته راه طابت. دابا غادي نصفي لي باط. هما كيجيو ما كيكونوش طايبين 100%، ايوا خصهم يبقاو شويه ما طايبينش باش يكملوا الطياب في الفران. اول حاجه
غنديرو معلقه ديال الزبده. دابا نقاد لاصوص بشاميل، معلقه كبيره ديال الزبده، نخليوها تذوب مزيان. ضروري خصها تذوب. من بعد غادي نزيدو ليها معلقه كبيره ديال الدقيق الابيض فرص. ضروري خصنا نحمصو مزيان مع الدقيق والزبده. الدقيق ضروري خصو يتحمص في الزبده مزيان. نزيدو الحليب شوي بشوي. الحليب كيبقى اختياري، شحال ما بغيتو ديرو نتوما. كنتو بغيتوها جاريه غادي ديرو اطرو ديال الحليب، ديرو حليب بزايد. كنتو بغيتوها خاطره غادي ديرو حليب قليل، يعني نص اطرو كافيه. تحركوا فيها مزيان. غادي ندير قبيصات الملحه، قبيصات البزار، حركوا ثاني مزيان. حيت محتاجه لها تكون جاريه. يستمروا في التحريك مزيان كتعقد. حركوا مزيان باش تعقد لكم لاصوص. غنعاود نزيد الحليب. كنت بغيتها تكون كثيره، كميه كثيره على حساب حنايا الناس كثار، وبغيتها تكون جاريه داكشي جات الحليب بزاف. ها هي حسيت بها بدات تتعقد شويه، نبقاو نحركو مزيان تتعقد. صافي بارك عليها. انا بيتها على هذا الشكل هذا، عقدها شويه باش ملي ندخلها للفران تزيد تعقد اكثر. تحسوا بها تقال شويه بركه، ما ديروهاش باش تعقد بزاف حيت في الفران كتجمع لكم. صافي بارك عليها. ها هي بركه. دابا ندوزو نوجدو الكاطان ديالنا. دابا صافي غادي نوجد الكاطان ديالي. ها هي الكفته راه طايبه، صوص طوماط ها هي حتى هي قاده واجده، لي باط هما مسلوقين واجدين، صوص بلونش ها هي عقدت. من بعد ما حطيتها راه هي كتحطها شويه كتعقد، كتجمع دغيا. فرماج حمر كيتو وجدتو، وهنايا درت الموتزاريلا، وهذه الطاوه ديالي. دابا غادي نبداو نوجدو. بالنسبه للكاطان ديالي كندير ليه هاد الطريقه. دابا كل واحد يدير داكشي اللي مولف كيدير. انا كنخلط لاصوص طوماط مع لي باط. كاين اللي ما كيخلطهمش، كيدير طبقه ديال لي باط ويدير طبقه ديال لاصوص ويدير طبقه ديال الكفته. انا بالعكس، انا كنخلط لي باط انايا مع لاصوص طوماط، كنخلطهم مزيان تدخل ديك لاصوص طوماط في الباط. هما لي باط خلطتهم مع لاصوص طوماط والكفته.
لاصوص بلونش. اول حاجه غندير هي غندير لاصوص، غندير زعما كاينه لي باط ديالي. هانتوما كتشوفوا فرجت واحد الطبقه ديال لي باط. انا صراحه كندير 3 طبقات، وحده ديال الباط، وحده ديال الكفته، وحده ديال لاصوص بلونش، ما كنديرش طبقات كتار. هكا نفرشها مزيان. كيف كتشوفوا دابا غنزيد عليها الكفته. كفته ندير طبقه ديال الكفته بحال ما هكا. كما تبان لكم الكفته ما كايناش دافوه. هانتوما كنتو تشوفوا درت لي باط، درت من فوق منهم الكفته. دابا غادي ندير لاصوص بلونش. هكا صافي هكا نفرشها مزيان. باش تطلق ليا فوق الكفته كامله. صافي هي لاصوص بلونش فرشتها فوق الكفته. غنزيد ندير الموتزاريلا اللي عندكم نتوما. انا عندي الموتزاريلا، غندير موتزاريلا وفرماج حيت ندير فرماج قليل. صافي دابا منين درت الموتزاريلا غادي نزيد شويه ديال الفرماج احمر. صافي ها هو الكاطان ديالنا واجد. ندخلو دابا للفران يطيب ونرجع لكم نوريكم كي جا. بالصحه والراحه وجربوه، كنتمنى يعجبكم. بصحتكم وراحتكم. دابا صافي ندخلو على الفران طيب. الوقت باش طيب شوفوا كل واحد والفران ديالو. انا عندي الفران ديال الغاز
يعني اصلا هي طايبه، ما غاديش تحتاجوا تخليوها بزاف، شويه ديال الوقت غير بما تحمر لكم هذيك لاصوص بلونش وتجمع لكم الكغاطا صافي وخرجوه بحال الراحه.